اتفضل. الف انا وشيفا يا سيدي. حاج توفيق. محسوبك المعلم توفيق. اؤمر. الامر لله. مش انت ابو الدكتور احمد ومحمد؟ ايوه انا ابوهم. ايه خير؟ حصل لهم حاجه؟ لا ما حصل لهمش حاجه، بس هيحصل لهم باذن الله لو ما جبتليش حق. الله الله الله. طب بالهداوه مش كده امال؟ حقك ده ايه يا سيدي المعلمين؟ قول لي ايه العباره بس من الاول بالراحه كده. العباره بالمختصر المفيد ان ولادك نصبوا عليا في مبلغ كبير، وزي ما انت شايف كده العربيه ديت محمله رجاله بشوم بسنك. فلوسي ترجع الرجاله تمشي، فلوسي ما ترجعش الرجاله هتكسر محلاتك وعيالك وتكسر عظمك انت كمان. ايه قولك بقى؟ لا ليه كده يا سيدي المعلمين؟ ليه الدخله واللبش دي؟ لو ليك حق واجب تاخده. ما نتفاهم بالراحه كده. ملوش لزوم الرجاله والشوم والتكسير والسكاكين. انت فلوسك كام بالظبط؟ 3000 جنيه. بتقول كام؟ في الحقيقة أنا ما أقدرش أكلم وزير التربية والتعليم في الحكاية دي، لأن منع إقامة أي معارض هو قرار أمني وأكيد صادر من أعلى سلطة في الاتحاد الاشتراكي. تمام سعادتك، بس اسمح لي يعني على حسب معلوماتي القليلة جدا إن السلطة العليا للاتحاد الاشتراكي يهمها جدا إن الجماعات يصفوا الشيوعيين. لا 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 لا، أنت فاهم غلط خالص. إحنا مش عايزين حد يصفي حد، إحنا عايزين كل واحد يعبر عن نفسه بكل حرية ويعمل اللي هو عاوزه، بس بدون دم وبدون مجازر. أنا كنت فاهم غير كده خالص. فاهم غلط فاهم. أكيد. واللي أنت مش فاهمه كمان، في اتجاه دلوقتي لإنشاء منابر جوه الاتحاد الاشتراكي. المنابر دي هتعبر عن كل التيارات السياسية. منابر بمعنى إيه سعادتك؟ مش فاهم. بعدين هفهمك. اللي عايزك تعرفه دلوقتي، مش هقدر أكلم وزير التعليم، وبالنسبة للجمارك ماليش سلطة عليهم، مش هقدر أعمل لك حاجة. يا فندم أنا مش عايز حضرتك تعمل لي أي حاجة، العفو. أنا عايز حضرتك تعمل لهناء بنتك. عموما هكلمهم يا سيدي وأوصيهم، بس هتدفعوا جمارك، هتدفعوا جمارك. ما يقدروش يعفوكوا لكن ممكن يرعوكوا. قول لي، انتوا جايبين حاجات كتير قوي؟ لا مش كتير ومش قليل. انا هكلمهم واوصيهم زي ما قلت لك، وهديك كارت كمان ربنا يحفظك يا فندم. يمكن يساعد. العفو يا فندم، طبعا هيساعد، العفو. بس ما قلتيش حضرتك المنابر عبارة عن ايه؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. حاج محي. طب تنصب على الناس يا احمد؟ لا عاش ولا كان اللي يقول كده يا حاج. لا عاش وكان يا دكتور، وجالك عشان ياخد حقه كمان. امال فين سميحة؟ ما تخافش، ما عرفتش حاجة. فلوس الراجل فين يا احمد؟ موجودة يا حاج. ولما هي موجوده ما رجعتهاش ليه؟ كلت عليا حقي ليه يا دكتور؟ احنا ما بناكلش حق حد. انا قلت لهم يا احمد على اللي حصل بالظبط. قال لي انكم ضحكتوا عليا، حتى خضر. لا لا لا، خضر ما ضحكش عليك ولا عمل حاجة، احنا اللي محقوقين. بس انت برضه يعني كنت محبكها مع محمد قوي. فيها ايه لما تستنى على فلوسك؟ ما احنا بنستنى على البقالين لما نديهم بضاعتهم. الله، فيها ايه لما تستنى انت كمان؟ يا سلام يا اخي، فلوسه هو حر فيها، يستنى ما يستناش شيء ما يخصكش. كلامك مظبوط يا حاج. اللي يخصنا دلوقتي يا احمد الراجل ده ياخد فلوسه ويمشي من هنا مرضي. الراجل ده عمل لنا خاطر وكبرنا، ومشى الرجاله اللي كان جايبهم عشان يكسروك ويكسروني ويكسروني المحل. لازم نشتري بخاطره ونرجع له فلوسه. تقب تغطس يا سي الدكتور، فلوسه ترجع قبل ما النهار يطلع. فاهم ولا لا؟ حاضر فاهم، بس ممكن يعني بعد النهار ما يطلع. خلاص يبقى يبات معانا للصبح. يبات فين بس يا حاج؟
في اي حته يا محمد. لا لا، يبات فين؟ لا مفيش داعي للبيات، انا هجيب له فلوسه النهارده دلوقتي. استغفر الله العظيم يا رب. طب لما هي الفلوس موجوده ما اديتهاش للراجل ليه؟ معلش انا هفهمك بعدين يا حاج. فين فتحي؟ انت عايز فتحي في ايه يا واد؟ ما رضيناش نقول لفتحي عشان مراته ما تعرفش تعمل لنا فضيحه. خير ما فعلت. ماشي يا حاج محي، انا هديك فلوسك دلوقتي، بس مش هديها لك بالمصري، هديها لك ريالات. ريالات؟ هو الدكتور بيتاجر في العمله ولا ايه؟ ايه ده؟ هي العمله كمان بيتاجروا فيها؟ امال يا حاج. وهتجيب الريالات دي منين يا سيد الدكتور؟ بعدين يا حاج، هقول لك بعدين، عن اذنكم. سميحة، انت جيت يا احمد؟ انت جيت ولا ما جيتش؟ فين الريالات اللي كانت في الدولاب؟ انت بتكلمني كده ليه يا احمد؟ يا ستي فين الفلوس؟ اخصى عليك، دي طريقة اتكلم بيها مراتك. الفلوس هنا. هنا فين؟ انا شايلاها تحت المرتبة عشان ما تتنطرش هنا ولا هنا. معلش سامحيني، اتخضيت اما ما لقيتهاش في الدولاب. انت ايه الحكايه؟ انا دخلت وولعت النور وقفلت الباب وفتحت الدولاب وانت ما صحيتيش فيه. مش عارفة مالي يا احمد، بقيت انام كتير قوي اليومين دول. طب قومي يا سامح، خليني اجيب الفلوس من تحت المرتبه. دلوقتي؟ ايوه دلوقتي يا ستي، يلا بقى. حاضر. بس ال 5000 ريال دول ما يعملوش 3000 جنيه يا دكتور. معلش شوف الفرق قد ايه وابعتهم لك الاسبوع اللي جاي يا حاج. طبعا مش هنحسبه بحساب البنك. بلاش مناقره بقى، الله يكرمك. مناقرة ايه يا دكتور؟ ده انا بخدمك. انت لو حسبتهم بالسعر اللي بره البنك هيفرقوا كتير قوي قوي. تفرق في ايه؟ تفرق كتير يا دكتور. سعر البنك اقل من السعر اللي بره يجي 5 ساغ، وساعات 7 ساغ. اضرب بقى 7 ساغ في 5000 جنيه، شوف تفرق معاك قد ايه. انت بتتكلم بجد؟ هي الحاجات دي فيها هزار يا دكتور. تمام. الله الله الله، دي بقى الشقة بجد يا حبشي. ايه شقة بجد دي؟ وانا كنت عايش في عشة فراخ قبل كده ولا ايه؟ يا جدع مش قصدي، بهزر معاك. وسفرة كمان ما شاء الله. دي جديدة دي ولا مستعملة يا حبشي؟ مين اللي جابها لك؟ اقول لك مين اللي جابها لي، بس ما تجيبش سيره لحد. بتقول يا جدع في ايه؟ انا اللي جبتها. في ايه يا حبشي؟ ما طبيعي انت تجيب عفشك، عيب ولا حرام يعني انت تجيب عفشك؟ لا بس عرف الجواز يعني ما بيقولش كده. عرف؟ عرف ايه يا حبشي؟ يعني فتحي عرف الجواز يعني اللي ليك واللي عليك، عرف الجواز اللي بيحصل في الجواز يعني. ما ده حسب الاتفاق. هو المتعارف عليه يعني عندنا في العيله ان العروسه بتجيب المطبخ وملزماته والنجف والسجاد. ايوه، ما انا طلعت العروسه جبت الحاجات دي كلها برضه. ما تلاقيك مش دافع مهر، ولا عايزني اجوزك اختي واجيب لك النجف والسجاد كمان؟ ودفعت مهر كمان برضه. دفعت مهر؟ لمين يا حبشي يا حبيب اخويا؟ لابوك عم الحاج. يعني انت قصدك ان ابويا ضرب الفلوس في جيبه؟ لا والله العظيم ما قصدي كده، انت هتصيح له ولا ايه؟ لا ده انا ما صدقت عم توفيق وافق انه يجوزني بنته، حرام عليك ما تبوظ. ايه رايك في الالوان دي؟ هو الراجل كان عايز يعمل لي بلتكنات هنا، بس انا قلت له لا، تقع على دماغي تنامو حاجات كده يعني. لا بسم الله ما شاء الله. ومين الصنايعي اللي اشتغل عندك؟ اسطى شاطر قوي، بعتوا لي الاسطى راغب الموال. ده شغل عنبه صح؟ عنبه، بدليل كان عايز يعمل لي تكعيبه فوق، قلت له لا ما فيش داعي الكلام ده. عارف ان الراجل ده مجاملك قوي يا حبشي؟ بعت لك احسن صنايعي عنده. طبعا مجاملني مع انه ما يعرفنيش. تعرفني انا يا جدع؟ عارف انه يعرفك كويس قوي، وفي بينكم وبين بعض عيش وملح. اكتر من عيش وملح، الراجل ده هو اللي مربيه. طب يا اخي طالما مربيك وفي بينكم وبين بعض عيش وملح ومجاملك فيا، روح اسال عليه. والله نسيت يا حبشي، دماغي مقلوبه اليومين دول. معذور، اذا كنت مسافر وناسي ان اختك مديحه هتتجوز يبقى هتفتكر انك تروح تزور الحاج راغب الموال. لا ان شاء الله اروح ازوره، ده انا ناوي حتى ان انا اجل سفري واحضر فرحك انت ومديحه. بس ربنا يهدي بدريه بقى. بدريه، سيبك من وقفتك قدام المرايه والاحمر والاخضر اللي بتحطيه ده، ركزي معايا. براحتي، حلوه وشايفه نفسي واعمل اللي انا عاوزاه ومحدش اللي يقول عليا. لا انا جوزك، انا الراجل، وليا اقول عليك ونص، واللي هقوله هو اللي هينفذ. انت سامعاني؟
طب مش لما اعرف الاول هتقول ايه عشان اقول لك اذا كان هيحصل ولا مش هيحصل؟ انا قررت ان احنا مش هنأجل السفر. هم عمالين يزنوا عليا عشان اجل السفر عشان احضر حفله مديحه وحبشي، بس انا قلت لهم لا، لا يمكن اجل السفر. وانت كمان ضروري تقولي لا ورجلك فوق رقبتك. طب ايه رايك بقى اني مش هقول لا عشان الواجب انك تحضر ليله اختك؟ وايه رايك كمان ان انا اللي هعمل لها الفستان؟ يا بدريه انت ناسيه اللي عندنا كفيل وهيحاسبني، والحساب مش هيبقى فلوس وبس، لا ده ممكن يبقى فيها فسخ عقد، ده ممكن يرحلونا من السعوديه يا بدريه. قول انك مش عاوز تتحمل المسؤوليه وعايز تهرب من النقطه. ما هو بصراحه يعني انا ما كنتش عامل حسابي. وبعدين ما كلف الله نفسا الا وسعها. يا راجل اتقي الله، ده انت على قلبك قد كده. كل اعوذ برب الفلق. بقول لك ايه يا بدريه، مالكيش دعوه باللي على قلبي، خليني في المصيبه اللي انا فيها. بقى جواز اختك الوحيده مصيبه؟ ما تكلم ابو مازن وتقول له انك عايز تمد الاجازه يومين. مش هيرضى، انا عارفه كويس مش هيرضى يا بدريه. طب خلاص مالكش انت دعوه، انا هنزل السنترال واكلم ام مازن وهي تقول له. دي فكره حلوه. ومش بعيد لما يعرفوا انك مديت الاجازه عشان فرح اختك يبعتوا لنا نقطه. ينصر دينك، دي احلى واحلى. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في ايه؟ راجل انت قول صباح الخير الاول. ايوه انا اتخضيت، داخلين عليا الدخله دي ليه؟ في ايه؟ خير؟ حاجه يا اخي، انت رايح فين؟ رايح الشغل. في حاجه؟ اقعد بس اقعد ايه؟ اقعد ايه؟ اقعد يا جدع انت. اي والله رايح الشغل. مبروك يا عريس. الله، في ايه يا احمد؟ في ايه يا محمد؟ خير؟ مفيش حاجه يا اخي، بس مفيش شغل. ايه اللي مفيش شغل ده؟ خلي عندك مفهوميه بقى، خلاص هنشتغل مع بعض. ايه ده، انتوا اشتريتوا وزاره الكهرباء ولا ايه؟ ولا هرجع اشتغل معاكم طالب من اول وجديد؟ لا، انت تشتغل معانا تاجر. هتنزل معايا دلوقتي، هنلف على التجار اللي بنورد لهم البيض والجبنه وكل حاجه، تعرف حساباتنا معاهم كام وبالمليم. وتجيب دفتر وتروح فاتح صفحه في الدفتر ده، اول صفحه مبروك عليك، هتروح كاتب فيها عناوين كل التجار اللي هتروح لهم دول. ليه؟ لانك بعد كده هتروح لوحدك، محمد مش هيروح معاك. وهنعرفك احنا بنجيب بضاعتنا منين وبنوزعها ازاي. بعد كده انت ومحمد هتروح على اسيوط، تروح فاتح صفحه جديده في الدفتر نفسه برضه، وتروح كاتب فيها حساب كتاب السيزون اللي احنا بنوديه للطلبه هناك في جامعه اسيوط. هناك بقى هقول لك هتعمل ايه، لان انت بعد كده هتروح لوحدك برضه، انا مش هروح معاك. بعد كده هتروحوا على بورسعيد انت ومحمد، انا هكون هناك في بورسعيد، هستناكوا تجيبوا كل الفلوس اللي انتوا لميتوها، نروح شاحنين البضاعه ومجمركينها وجايبينها على مصر. ايوه بس المشاوير اللي انتوا قلتوها دي كلها لا فيها شغل ولا فيها مديحه ولا فيها جواز. انت بتاخد كام في شغلانه كشاف النور ده؟ ما هو مفيش داعي بقى للاحراج ده. ما هو خلاص ما يهمكش، مفيش حاجه، اضرب اللي انت بتاخده في 10. وهتاخدهم اول ما الهدوم تخش مصر. بقول لك ايه، ما تحسش بنفسك قوي، ده احنا كل اللي عايزينه اي حاجه في الدنيا نثق فيها ونأتمنها على فلوسنا ومالنا. بس مديحه وشغلي. احنا شغلك. الله، ومديحه خلاص انا استأذنت لك منها كام يوم. وبعدين انا عايز اقول لك على حاجه، اقول لك انت لازم بقى تعمل لنفسك قرشين كده، منظر كده. ده انت عندك اسكندريه وميامي وسيدي بشر والجواز والجمبري ايوه، ده انت دلوقتي تلاقيك يا عيني على الحديده بتسأل الله حق النشوء. ما تفكرنيش بقى يا محمد، ابوك مصني خلاني على عظمه. نوينا كسوتك. قلت ايه؟ قلت لا اله الا الله محمد رسول الله عليه الصلاه والسلام. يبقى على البركه، نتكل على الله انا وانت دلوقتي، واحمد يلحق يروح يلم بقيه فلوس الكتاب، وبعد كده يطلع يلف على المحلات اللي احنا مش هنروح لها في حدائق القبه ومصر الجديده واللعب ده كله، وبعد كده نتقابل كلنا في بورسعيد. يلا بينا. طيب اروح اودع مديحه واجي لكم. لا مديحه بعدين، بقول لك يا واد اسكندريه والجمبري وسيدي بشر يلا يلا بينا. شناوي. اهلا، ازيك يا تخت؟ ازيك يا حبيبي؟ انت فين؟ بقالي كام يوم مش شايفك. معلش سامحني، كان عندي حاجات كتير قوي. المهم قول لي ايه الاخبار؟ الاخبار زي الفل واحسن كمان. الكتاب بيتباع اكتر من الشاي والقهوه. الله اكبر في عينك، قول بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. هات عنك حبيبي. انا حاطط كرتونه هنا يجي 3500 جنيه ويمكن اكتر كمان. انا بعد في الاخر بس. معلش المره دي هنعد في الاول عشان انا محتاج الفلوس، بعد كده بقى نسبتك انت خدها ان شاء الله بعد كده اقساط. انا مجمعهم خمسات وجنيهات، كل رزمه باستك. بس والنبي يا دكتور، عاوز اي حاجه دلوقتي امشي حالي بيها. يا حبيبي انا هشوفك، ما تقلقش خالص خالص. بس معلش المره دي هاخد كل الفلوس. انا عايزك تجيب دفتر بقى وتكتب لي فيه الوارد وكل حاجه. ليه؟ اي حاجه هتنقص عليك انت. عارف يا دكتور، عارف.
في ناس ما بتقدرش تدفع 6 جنيه كلهم في الاول، باخدهم على دفعتين. انت راجل حنين، اعمل لك ايه؟ انما انا بقى هاخد الفلوس كلها، معلش. انت فين يا احمد؟ انا موجود اهو يا اخ عمر. خير؟ عايزني بحاجه تانية يا دكتور؟ لا متشكر قوي يا عم الشناوي، بس زي ما فهمتك الله يكرمك. ان شاء الله. متشكر قوي. انا نازل كده. خير يا عمر؟ خيرا ان شاء الله. الاخ ابراهيم يريدك لكي تنضم الى حائط الصد. حائط الصد؟ حائط الصد بتاع ايه ده؟ الاخوه يصنعون باجسادهم حائطا للصد لمنع وصول موكب الرذيله الى القاعه. الشيوعيين برضه؟ ها؟ اللجنه الفنيه يصطحبون موكبا للفسق والفجور. يعني ايه بقى فسق وفجور؟ ما انا عايز افهم برضه يا شيخ. بند غربي ورواية تمثيلية لكاتب غربي هو أحد أقطاب الشيوعية اسمه بريخت. بريخت؟ طب يلا سلام عليكم يا عمر. إلى أين يا أخ أحمد؟ انا اصل الموضوع ده مش يعني مش راكب دماغي، وانا عندي حاجات عايز اخلصها. أنا موجود هنا من أجلك. الأخ إبراهيم عرض وجودك وأنا رفضت. وليه رفضت وليه تعرض وجودي؟ لكي تنال شرف مواجهة الإثم والعدوان. عدوان؟ أنت بتقول إيه يا جدع أنت؟ ده إحنا ما كناش بنتكلم كده على إسرائيل. والمواجهة دي بقى هتتم إزاي إن شاء الله؟ بالقوة. القوة دي في الشوم والسنج والجنازير؟ من الكفر أن نستهلك رؤوسنا وألسنتنا في حوار مع الكفار. هم نرفع عليهم الشوم. وإن لزم الأمر سيوف. مع إن الراجل اللي اسمه بريخت ده لا رفع على سيف ولا مطوة ولا شومة. وصل لعقول الطلبة بأفكاره. إنما إحنا بقى للأسف الشديد مساكين. رفعنا عقولنا وحطينا بدلهم شوية سنج وجنازير ومسامير. العين بالعين والسن بالسن والبادئ أصلا. أنت تعرف أصل القول ده إيه يا أخ إبراهيم؟ هل فيكم من يعرف أصلا لهذا القول أم أنكم تتبعون أميركم تأخذون الزبد وتتركون الماء؟ أصل هذا القول العين بالعين والسن بالسن والبادئ أظلم. قيل في العهد القديم في التوراة وفي العهد الجديد في الإنجيل: من ضربك على خدك الأيمن أدر له خدك الأيسر. وأنا متهيألي ده منتهى التسامح. أما في القرآن الكريم قال المولى عز وجل: والجروح قصاص وإن تعفوا وتصفحوا هو أقرب للتقوى. لا تقوى في مخاطبة الشيطان. يكفيك أن تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تحصن بالقرآن لن يمسسك ضر. لم نسمع في القرآن وفي كتب السيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع سيفا أو سنج أو شومة في وجه اليهودي الذي كان يلقي عليه الأذى أمام بيته. بالعكس، لما غاب اليهودي عنه يوما ذهب ليسأل عنه فعلم أنه مريض فذهب لزيارته. يعني إيه؟ يعني نتعلم، يعني نتكلم معاهم بالعقل ونخاطبهم لو كان عندنا عقل. والعقل بيقول إيه يا أخ أحمد؟ خلينا نستمع إليه يا أخ إبراهيم، يمكن يكون عنده حل أفضل من المواجهات الدمية. ماشي، قول لنا العقل بيقول إيه يا من تحتكم للعقل؟ ماذا يقول العقل؟ سؤال رائع بارك الله فيكم. العقل يقول أن الحل في القرآن. ملاذنا وخلاصنا في القرآن بإذن الله. يعني خلاص هم لو دراعنا وعملوا اللي هم عاوزينه؟ يا جماعه احنا لازم نحترم نفسنا ونروح على بيوتنا. احنا مفيش حد يقدر يلوي دراعنا، والحفله دي هتتعمل يعني هتتعمل. انا صعدت الموضوع لاعلى سلطه في الكليه وهتشوفوا دلوقتي ايه اللي هيحصل. مفيش حاجه هتحصل يا امل، اللي حصل حصل وخلاص، واحنا بنحملك مسؤوليه الغاء الحفله باعتبارك امينه اللجنه الفنيه. وانا قد المسؤوليه، وهتشوفوا ان الحفله هتتعمل يعني هتتعمل. وهتشوفي ايه اللي هيحصل، بس لازم يبقى عندك الشجاعه الادبيه وتنسحبي من الاتحاد كله لو الحفله دي ما اتعملتش. يا جماعه ما ينفعش اللي انتوا بتعملوه ده، عايزين نهدى شويه ونركز وما نوترهاش، عايزين نعرف احنا هنعمل ايه في المصيبه اللي احنا فيها. انا لو ما غنيتش النهارده مش عارفه ممكن يجرى لي ايه. يا جماعه انا مستنيه اليوم ده من اول السنه. يا حنان ما تقلقيش ما تقلقيش. على فكره يا حنان، هتغني يعني هتغني بالذوق بالعافيه، هتغني عشان نعرفهم ان احنا ممكن نستعمل الاساليب بتاعتهم واكتر كمان لو ما عملوهاش. من فضلك يا عادل انا مش عايزه اسمع سيره لا عنف ولا قوه. يا جماعه احنا فنانين مش همج. ميرسي يا دكتور ان حضرتك جيت. هم فين يا امل؟ جوه في المسرح. بيعملوا ايه؟ الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
ما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض. هنعمل ايه يا دكتور؟ انا شايف انه طبيعي انكم تستنوا لغايه ما هم يخلصوا. يا دكتور ده بيقروا سورة البقرة. يعني عقبال ما يخلصوها هيكون النهار طلع. مش بعيد كمان يختموا القرآن. على فكرة احنا لازم نقتحم المسرح. بس يا ابني انت بلاش كلام فارغ. تقتحم المسرح يعني ايه؟ اولا القرآن ليه قدسيته واحترامه، لازم تفهم كده. انا اسف. يعني ايه يا دكتور؟ الحفلة هتتلغي؟ انا شايف يا امل اي حل تاني معناه ان ممكن تحصل مجزرة هنا في الجامعة. يعني أنا مش هغني؟ أنا عارفة إن حظي متنيل بنيلة. وانا قلت لكم من الاول نحترم نفسنا ونروح بيوتنا. مفيش حد هيروح والحفلة هتتعمل، هم يقروا القرآن جوه واحنا نعمل الحفلة هنا وكل واحد يعمل اللي هو عاوزه. يا شيخ ارحمينا بلاش تخريب بقى، دي باين عليها اتجننت. على فكرة يا جدعان والله العظيم ما ينفع اللي انتوا بتعملوه ده. يا امل بارك الله فيكم. وقبل ما نروح نصلي صلاة الفجر جماعة إن شاء الله ونروح، أنا أحب أشكر الأخ أحمد توفيق على الملأ وفي وجودكم. العفو العفو يا شيخ ابراهيم، لا شكر على واجب. وواجب يا إخوان أن نحكم صوت العقل ونفكر 1000 مرة بدل من تغيير المنكر بأيدينا. طيب يا اخواني بعد اذنكم يعني انا عايز اذكركم بان عدم اقامه الحفله النهارده ده مش معناه ان هم مش هيفكروا في اقامه حفله تانية، ولذلك انا بستاذنكم يعني في لقاء بسيط مع الاخت امل امينه اللجنه الفنيه لمحاوله اثناءها عن اقامه الحفله في اي وقت تاني. لا يجوز التحدث إلى السافرات، فلنكلف إحدى أخواتنا بهذه المهمة. يا أخ إبراهيم، الضرورات تبيح المحظورات، وأعتقد أنه لدي من الحجة لإقناعها بما نريد. وأنا مع الأخ أحمد يا أخ إبراهيم، وواثق أنه سينجح في مهمته. ولا قدر الله إذا فشل في مهمته. بشروا ولا تنفروا، لا إله إلا الله. لو لا قدر الله ده حصل وأنا فشلت في مهمتي، نقدم ساعتها مرشح من الإخوان يمسك اللجنة الفنية، وساعتها نبقى على رأس هذه اللجنة، يعني نقدر نمنع أي حفلة في أي وقت. الله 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 على الشياكة والأناقة والجمال، مبروك يا حبوشتي. بجد يا احمد جميله؟ اه طبعا، لو مش مصدق بص في المرايه. يا جماعه مين اللي في المرايه ده؟ انا مش مصدق. انت يا حموش، انت يا حبيبي، الف مبروك عليك. ربنا يخليك. خلاص بقى هتعمل ايه؟ خليها عليك كده، خليك لابسها يا حبيبي. حول يا احمد، يعني البدله دي بقت بتاعتي؟ امال ايه؟ طبعا. حلو قوي، ربنا يخليكم ليا يا رب، ربنا يخليكم ليا. ايوه اتنفش خليك على مستوى البدله. بمناسبه بقى البدله والنفشه، من هنا ورايح مالكش غيرها يا حبيبي، لا هتتكلم ولا هتسمع، انت اخرس. اخرس ازاي؟ مش فاهم. شفت بقى؟ اديك بتتكلم، هو في اخرس بيتكلم؟ ماشي يا سيدي، اخرس بس افهم. الله، هو مش قالك ما تتكلمش؟ انت اخرس وما بتسمعش كمان. ايه؟ طب اخرس ماشي، بس ما بسمعش دي ازاي؟ يا عمي بص يا واد، اللي عايز تفهم يا حبشي يا فهيمه، يلا يا عمي يلا. لا 8000 جنيه بالتمام والكمال يا حاج. تمام. وانا ابو سعد خد تدخل فلوس دي جوه وجهز البضاعه بتاعت الدكتور. هو ده الشغل، تجيب فلوس تاخد بضاعه، ما تجيبش فلوس ما تاخدش بضاعه وتروح عليك الفلوس يا حلو. عسل الحاج. بس هو وانت الصادق بقى يا حاج، يعني بعد كده هنجيب فلوس ومش هناخد بضاعه. لا ومش اي فلوس، دي فلوس كتير قوي كمان. لا بقى كده انا مش فاهم حاجه، ما تفهموني يا بهوات بالراحه، يعني ايه تجيبوا فلوس وما تاخدوش بضاعه؟ انا هفهمك يا حاج، ده لان الفلوس اللي جايه انت لا هتشوفها ولا هتهوب ناحيتك. شايف الراجل اللي واقف هناك ده؟ ايوه شايفه. ماله ده؟ راجل زي الفل. الراجل اللي هناك ده بعيد عنك، يعني اخرس، لا بيسمع ولا بيتكلم، وبعيد عنك برضه ورث كبير قوي عن ابوه الباشا، وبعيد عنك طلع جدع ادانا 8000 جنيه واتفقنا معاه بعيد عنك ان احنا هناخد كل فلوسه واملاكه عشان نشغلهم له. وبعيد عنك برضو اتفقنا ان احنا نشفط نص بضاعه بورسعيد وننزلها مصر، وهنبدرك يا مصر ببضاعه من بورسعيد، بس طبعا مش هناخدها منك يا حاج، هناخدها من الحاج قادر رشوان، الراجل الكامل من الكوامل اللي يعرفوا فعلا يعاملوا الناس ازاي. رشوان ده ايه؟ يعني انا ما بفهمش في الناس؟ يا باشا اتفضل تعالى نورنا هنا. بقول لك ما بيسمعش انت يا كراسي يا ابو سعد بسرعه.
اهلا اهلا اهلا. اتفضل اتفضل. اهدى بس يا دكتور شويه كده، اهدى والنبي كده وفهمني ايه اللي بيحصل. يا سيدي انا لا ههدى ولا هتكلم ولا عايز لا اله الا الله، انت رزقك معانا خلص، افهم بقى. يا راجل تف من بقك، طب عليا الطلاق بالثلاثه، ما انت متعامل مع حد في بورسعيد غير. تصدق بقى يا حاج انك هتطلق لاني مش هتعامل معاك تاني. الله خلاص بقى يا دكتور، ريح بقى واهدى كده، الراجل حلف بالطلاق، مش عايزين نخرب عليه. شوف ايه اللي يريحك يا دكتور وانا اعمله لك، واذا كنت يا سيدي زعلان من اللي حصل ادي راسك ابوسها يا سيدي. لا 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 لا، الله يبارك لك الله يبارك لك، لا راسي ولا ايدي، لا راسي ولا ايدي، الله يخليك. حاضر، انا علشان خاطر محمد وعلشان خاطر الراجل الجميل ده انا هشتغل معاك تاني بس بشروط. اشرط يا سيدي، ولو فتحت حدك بكلمه ابقى اديني بالجزمه اللي في رجلك. لا يا سيدي العفو العفو. طيب احنا هنبدا الشغل مع بعض بطلبيه صغيره كده بقد 100,000 جنيه، هنجيب لك 50,000 جنيه وناخد الطلبيه يوميا. يعني تاخدوا بضاعه ب 100 وتدفعوا 50؟ الله، انت مش قلت مش هتتكلم؟ تصدق انت كان عندك حق، الراجل ده مش مظبوط. يلا بينا يا جماعه. خلاص بس اقعدوا يا بهوات، كمل يا دكتور. انت كده هيبقى لك عندنا 50، هتفضل ال 50 دي معانا لحد ما نتصرف في البضاعه ونجيب لك 100 وناخد بضاعه ب 100. يبقى في 50 رايحين جايين بينا وبينك كده طول ما احنا شغالين مع بعض. وانا موافق. يلا نقرا الفتح. لا قبل الفتح احنا لازم نقفل على الحساب القديم ولازم نقفل الصفحه اللي فاتت. ما قفلناها يا دكتور، والواد بيجهز لك البضاعه جوه اهو كله تمام. لا مش كله تمام يا حاج، انت لازم تتغرم عشان اللي عملته معانا المره اللي فاتت ما يتكررش. واتغرم ليه؟ الله احنا قلنا ايه؟ خلاص اللي تشوفوه يا سيدي. هتتغرم 2000 جنيه يا حاج. 2000 جنيه مره واحده يا دكتور؟ اتكلم انا قلت يلا بينا. خلاص والنبي تقعدوا. يا مسعد هات 2000 جنيه من عندك. هم 2000 جنيه دي فلوس. ألف هنا وشفا. بسم الله ما شاء الله، قطر بياكل مش بني آدم. عايز ايه؟ ما تنطق، عايز ايه؟ انت ازاي؟ انت مش قلت له اقراص خالص؟ ما تتكلمش، ادي اقراص اهو. يا سيدي ما تتكلمش لما يبقى في حد موجود، واحنا مع بعض اعمل اللي انت عايزه. احمد راح فين؟ احمد بيحمل بضاعه مع الحاج حامد. كل ده؟ طب وانت وراك ايه يعني؟ ما انت قاعد اهو مروق دماغك وعمال تاكل سمك وهتاخد فلوس كمان، عايز ايه تاني؟ بمناسبه الفلوس بقى، احمد هيديني كام؟ لا ماليش فيه، يبقى اساله هو لما يجي. اهو جالك اهو. السلام عليكم. هتديني كام يا احمد؟ ايه؟ احمد بقى والنبي انا عايز اروح بقى، عايز اروح. لا مفيش مروح النهارده، احنا هنبات وهنمشي ان شاء الله بكره بالليل. ليه بس يا احمد؟ عايز اروح. وايه اللي ليه؟ الله في شغل ورانا شغل. في حاجه يا احمد ولا ايه؟ بعدين هفهمك. دلوقتي انا بجهز 3 عربيات، كل واحد فينا يركب عربيه. اول ما نروح عند الجمارك مش عايز حد يتكلم فيكم خالص، انا بس اللي هتكلم. ولا حتى انا؟ ولا حتى انت لو سمحت. انت طبيعي طبعا مش هتتكلم. ايه اللي بالكراسي؟ ها؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كنت بس بسال على الاستاذ خالد الورداني رئيس الورديه. اؤمر، انا خالد الورداني. اهلا وسهلا، انا جاي لحضرتك من طرف الاستاذ حسين الحناوي عضو مجلس الامه. اؤمر. هو كان اتصل يا فندم موصى علينا. حصل يا سيدي حصل، المطلوب ايه؟ يعني سعادتك تراعينا في الجمارك شويه وتعاملنا باقل فئه ممكنه، لان كل الحاجات دي جايه لوجه الله تعالى. كل الحاجات دي جايه لوجه الله تعالى؟ ايوه يا فندم. ده انتوا على كده هتدخلوا الجنه عدل. يا رب يسمع من بقك ربنا. وانا عاوز اعرف بقى الكراتين دي فيها ايه لوجه الله؟ دي يا فندم هدوم ملابس كلها موجوده للمعاقين. بص حضرتك، الراجل اللي قدام ده لا بيسمع ولا بيتكلم، بعيد الشر عنك. ساهم هو ومجموعه من الناس الاحباب يعني علشان يجيبوا الهدوم دي. وادي كشف سعادتك لو حضرتك تحب تطلع عليه كل امضاءاتهم. انا لا عايز اطلع على كشف ولا على ابضاءات، انا عايز اعرف الكراتين دي فيها ايه. يا رجب، محمود، عيسى، نزلوا كل الكراتين دي وفتشوا العربيات. يا محمد خليك معاهم بسرعه، انا جاي. ماشي. وانت بقى يا سيدي ايه علاقتك بحسين دي؟ ده معرفه قديمه يا فندم. معرفه قديمه؟ طب انا يا سيدي ليا عنده خدمه صغيره قد كده اهو، رغم اني عارف انه قتل وما بيخدمش حد. تقدر تساعدني فيها؟
يا فندم العفو، اعتبرها قضيت خلاص. انا لو مش هساعد سعادتك طب هساعد مين؟ ظبطنا بضاعه متهربه يا ريس. مدسوسه مدسوسه والله. بضاعه متهربه؟ مدسوسه طبعا. هجيب انا ليه بضاعه متهربه؟ لا اله الا الله. بضاعه متهربه يا محمد. في ايه؟ يقول لك في بضاعه متهربه.